السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين، يا رب تكونوا بخير. شايفين الصور اللي قدامكم دي؟ تعالوا نشوف خطواتها بالصلصال الحراري بالتفصيل في الفيديو ده. هنعمل مع بعض البريوش، او هي مخبوزات بتبقى متضفرة، وهنشوفها وهي شكلها عجين، وكمان بعد ما خدت لون التحميص والبيض الملون والتفاصيل الصغننة دي في الفيديو ده. معاكم عزة عاطف، فنانة مصغرات. هنحضر الكاتنج مات بتاعتنا وتكون نضيفة جدا، وأدواتنا، وهنستعمل الصلصال الأوف وايت والأصفر، عشان لو ما عندناش الدرجة دي من الصلصال يكون عندنا درجة العجين. دي الحاجة اللي هنحط فيها العجين اللي بنسحب منه ونشكل. شوية تفاصيل صغيرة لزوم الواقعية. ودي الترابيزة اللي هنرص عليها شغلنا. تعالوا بقى نبدأ نعمل المخبوزات نفسها، أو زي ما بيقولوا عليه البريوش. الشكل الأساسي في البريوش هو الضفيرة. لو بنعرف نضفر شعرنا كويس هنعرف جدا نعمل البريوش. وتعالوا أقول لكم الخطوات. وزي ما شفنا هنقسم الحتة اللي معانا ل3 أجزاء متساوية، ونبرمهم بالراحة زي ما انتم شايفين. يلا بقى نبدأ نعمل الضفيرة. هنثبتهم مع بعض من البداية زي ما انتم شايفين. نجيب كده وكده وكده. مش عارفة اوصفها بالكلام، بس يا رب يكون الفيديو موضح قوي الطريقة. دي هتكون الحتة اللي انا لسه اكني بكملها على الترابيزة. هوريها لكم تاني بسرعة جدا. هنقسم برضو الحتة اللي معانا ل3، وتكون 3 أجزاء متساوية على قد ما نقدر طبعا. نبدأ نضفر وما نخليش فيه فراغات في النص. دلوقتي كده عملنا دايرة. دلوقتي بقى هنسهل الموضوع على نفسنا شوية ونعمل ضفيرة أطول بكتير، بحيث إن احنا ناخد منها أشكال كتيرة. هتفهموا دلوقتي إزاي. هنعمل 3 خراطيم طويلة جدا، نربط أولهم ونبدأ نضفر. وعايزة أقول لكم معلومة، إن هي دي نفس طريقة عمل البريوش بالعجين بس على كبير. هنطول الضفيرة شوية عشان نعمل كحكة واسعة، وابدأ اقيس اشوف المقاس ظبط زي ما انا عايزة، ولا محتاجة ازود كمان 1 كده. ظبطت المقاس، ابدأ اقفلهم على بعض بطريقة ما تكونش مثالية قوي، لان احنا في العادي برضو العجين بيبقى نهايته باينة، اطرافه بتبقى باينة، الحتة الموصولة بتبقى باينة. نضفر تاني، ضفر ضفر ضفر. ودي بقى انا هسيبها طويلة، مش هعملها حلقة، لان في كتير بيتعمل برضو بيبقى زي رغيف العيش بس متضفر، العيش الفينو يعني. نظبط الأطراف. ودي برضو طريقة تانية سهلة جدا، بجيب واحدة وابرمها بس لو حد مش بيعرف يعمل الضفيرة. نبرمها على قد ما نقدر مظبوط. وعلى فكرة الموضوع ما ينفعش يبقى مثالي أكن مكنة اللي عاملاه. البريوش بيتعمل بالإيد مش بمكن،
فلازم يبقى في حتة عشوائية كده. ونضفر تاني ونعمل كمية معقولة عشان نعمل الترابيزة أكننا شغالين في البريوش. أنا هنا برصهم على الترابيزة عشان أشوف في الآخر إيه الحاجة اللي ناقصة إن أنا أعملها للترابيزة عشان المشهد يكمل. دلوقتي هنبدأ نعمل البيض. طبعا الأوف وايت أو الأبيض في الصلصال بيبقى التعامل معاه صعب جدا، فأنا كنت شايفة المات بتاعتي نظيفة بس جيت أعملها بضوافري لقيت فعلا فيها لون بسيط. نضفتها بوايبس وجبت قطعة بلاستيك كده بتكون نظيفة جدا، هي دي اللي أقدر أشتغل عليها عشان الصلصال الأوف وايت ما يتوسخش مني. عايزة أقول لكم إني حتى لو لابسة حاجة فيها صوف أو وبرة ده بيطير ويلزق في الصلصال الأوف وايت ويبهدلني. الشغل بالفاتح بيبقى صعب جدا. هعمل خرطوم كده وابدأ أقطعه بأجزاء قريبة من بعضها، مش لازم تكون بالملي بس قريبة عشان أبدأ أعمل شكل البيض. البيض بقى بيبقى عايز سنس كده إن احنا نوصل للشكل بتاعه، بيتبرم شوية من قدام كده وبالراحة خالص، ونحاول على قد ما نقدر بعد ما نخلص شغل ما يكونش فيه بصمات، لأن في التصوير القريب قوي البصمات لو بانت يبقى المشهد كله باظ. ادي بيضة كده. أنا عملت كمية بيض معقولة ودخلتهم الفرن على درجة حرارة 130 لمدة 10 دقايق. جه ميعادنا بقى مع تلوين البيض لشم النسيم. بشرت ألوان سوفت باستيل أحمر وأخضر وأزرق وموف وأصفر. عديت البيض لقيتهم مش قد عدد الألوان فهنكرر ألوان، وده برضو لزوم مصداقية يعني، لأن احنا لما بنلون بيض مش بنلون كل بيضة لون. في شوية بهدلة بقى، جبت شوية مية صغيرين عشان بيدي شكل كده أكن اللون مش منتظم قوي على البيضة، وهو ده اللي أنا عايزاه. بالراحة وبفرشة صغننة. شوية زوم بقى عشان تاخدوا بالكم. أسيبهم ينشفوا شوية وأبدأ أحطهم في طبق من عندي. حتة فويل صغننة وفرشة سنان هبدأ أعمل بيهم التعريجة اللي بتبقى على وش العجين. العجين ما بيبقاش أملس، بس طبعا بالراحة خالص، مش بضغط جامد على الصلصال. وبالفويل برضو حاجة بسيطة على الشغل كله. هنا بعد ما بصيت على الترابيزة من بعيد اكتشفت ان انا حاسة ان انا عايزة ازود شوية تفاصيل. عملت بيضة نية بالصلصال وعملت حركة كده اكني يعني ربيتها، وعملت كمان فرشة صغننة قوي اكني بدهن بيها وش العجين. وبالمناسبة هي دي طريقة البريوش بجد، بيدهن وشه فعلا بالبيض لانه بيديله لمعة حلوة جدا في التسوية. وبكده اكون خلصت المشهد الاول من الترابيزة بتاعت البريوش. الفيديو الجاي هوريكم بقى ازاي اخليه مستوي. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا اشتراك في القناة ولايك على الفيديو ده وشوية كومنتات حلوة. اشوفكم الفيديو الجاي ان شاء الله.